في مدينة عظيمة حيث ترتفع القصور بجانب الأحياء الفقيرة، عاش الأخوان غيث وسالم. كان غيث يملك كل شيء: قصرا فخما وتجارة واسعة وثروة لا حدود لها، لكن قلبه كان قاسيا، لا يعرف إلا لغة الأرقام والأرباح. كان ينظر للناس من حوله كأدوات، وحتى لأخيه. أما سالم فكان لا يملك إلا الكفاف، يعيش في منزل متواضع مع زوجته ليلى وطفليه. كان يعمل بجد كل يوم، لكن ما يكسبه كان بالكاد يكفي لإطعامهم. ورغم فقره كان منزله مليئا بالدفء والحب، وهو الشيء الوحيد الذي لم يستطع غيث امتلاكه. ضاقت الدنيا بسالم، طرق كل الأبواب، وفي النهاية لم يبق أمامه إلا باب أخيه. وقف أمامه بتردد وطلب المساعدة، لكن غيث نظر إليه بازدراء ورفضه بكلمات قاسية، ثم أغلق الباب في وجهه. شعر سالم بإهانة عميقة، لكنها أيقظت فيه شيئا ما. في تلك الليلة اتخذ قراره: لن يبقى هنا ليموت جوعا أو يقبل الإهانة. سيغادر المدينة ويبحث عن فرصة جديدة مهما كلف الأمر. أخبر زوجته بقراره، فرأى الخوف في عينيها، لكنه رأى الثقة أيضا. ودع طفليه النائمين، وفي قلبه مزيج من الألم والأمل. مع بزوغ الفجر حمل سالم سرته الصغيرة وخرج من بوابات المدينة. لم ينظر خلفه، كانت وجهته المجهول، وكل ما يملكه هو عزيمته على تغيير قدره. كانت الرحلة اختبارا حقيقيا للجسد والروح، عبر صحاري لا نهاية لها، وتحت شمس حارقة استنزفت آخر قطرة ماء في قربته. سار لأيام حتى خارت قواه، لكنه كان يجبر نفسه على المتابعة. قادته قدماه أخيرا إلى غابة كثيفة، وبينما كان يبحث عن مكان للراحة وجد رجلا عجوزا ملقا تحت الشجرة. كان مريضا ويتألم بوضوح من الجوع. نظر سالم إلى الشيخ، ثم نظر إلى قطعة الخبز الوحيدة المتبقية في صرته. كانت هذه القطعة هي أمله الوحيد في البقاء على قيد الحياة ليوم آخر، لكنه لم يستطع أن يدير ظهره ويترك الرجل يموت. تقدم من الشيخ وجلس بجانبه وقدم له الخبز. أكل الشيخ ببطء، وبدأت الحياة تعود إلى وجهه الشاحب. نظر الشيخ إلى سالم نظرة عميقة، ثم أعطاه حجرا أزرق صغيرا. كان الحجر يتوهج بضوء خافت. قال الشيخ بصوت هادئ وحكيم: لقد أثبتت أنك تستحق المساعدة. خذ هذا الحجر وتذكر هذه الحكمة: إذا وجدت ضالتك فكيس واحد يكفي. شعر سالم بقوة غريبة تسري في الحجر الذي بدأ يتوهج بقوة أكبر ويقوده في اتجاه معين. تبعه عبر الغابة حتى وصل إلى بئر حجري قديم. نظر إلى الأسفل فرأى درجات سلم تختفي في الظلام. شعر بالخوف، لكنه تذكر كلمات الشيخ فقرر أن يثق به. بدأ بالنزول إلى المجهول. في الأسفل كانت المفاجأة: غرفة واسعة مليئة بالكنوز، ذهب وجواهر تفوق أي شيء رآه أو تخيله. للحظة أصابه الذهول. بريق الذهب كان يغري بالجنون، وكاد أن ينسى نفسه، لكنه تذكر التحذير: إذا وجدت ضالتك فكيس واحد يكفي. أدرك أن هذا الكنز هو اختبار. أخرج كيسه الجلدي الصغير وملأه بالجواهر. كيس واحد فقط، لم ينظر إلى الباقي. بمجرد أن أغلق الكيس شعر بتغير في المكان، وظهر أمامه طريق الخروج مضاءً. عاد سالم إلى مدينته. لم يعد الرجل الفقير المكسور. استخدم الجواهر بحكمة وبدأ تجارة صغيرة، وبسبب أمانته وعمله الجاد ازدهرت تجارته بسرعة. أصبح تاجرا كبيرا، لكنه لم ينس أبدا أيامه الصعبة. كان يساعد الفقراء ويعامل الناس بالعدل،
فاكتسبوا احترام الجميع ومحبتهم. وصلت أخبار نجاح سالم إلى غيث. لم يشعر بالفخر، بل اشتعل قلبه بالحسد والطمع. ذهب إلى أخيه ليس لتهنئته، بل لمعرفة مصدر ثروته. سالم بقلبه الطيب وثق أن أخاه قد تغير، فأخبره بكل شيء عن الرحلة والشيخ والبئر والكنز، وحذره بصدق: إياك والطمع، فاللعنة تكمن فيه. لكن غيث لم يكن يستمع. كانت عيناه تلمعان ببريق الذهب الذي وصفه سالم. في اليوم التالي انطلق إلى الغابة. لم يضيع وقته في البحث عن أي شيخ، بل اتجه مباشرة إلى البئر الذي وصفه له سالم. كان يحمل معه عدة أكياس كبيرة فارغة. نزل إلى غرفة الكنز، وعندما رأى الذهب أطلق ضحكة مجنونة، وبدأ يملأ الأكياس بنهم، يغرف الذهب والجواهر بكلتا يديه، وهو لا يفكر إلا في امتلاك كل شيء. وفجأة انطفأ النور. بدأ دخان أسود يتصاعد من الكنوز، وتجمع في أشكال مخيفة. ظهرت ظلال لها عيون حمراء متوهجة. توقفت ضحكات غيث وتحولت إلى صرخة رعب. حاول الهرب، لكن الظلال أحاطت به من كل جانب. شعر بقوة جليدية تسحب روحه، ثم سقط على الأرض جثة هامدة، وعيناه متجمدتان على مشهد الرعب. وهكذا نال كل أخ ما يستحقه. عاش سالم حياة سعيدة وكريمة، وعرف أن الثروة الحقيقية هي في العطاء والقناعة. أما غيث فبقي حارساً أبدياً للكنز الذي قتله، وأصبح قصته عبرة لكل من يعتقد أن الجشع يمكن أن يجلب السعادة. لو وصلتوا لحد هنا يبقى أكيد القصة عجبتكم. يا ريت تدعمونا بلايك واشتراك في القناة علشان يوصلكم كل جديد من حكايتنا. قصص كتير مستنياكم، ما تفوتوش حاجة. سلام.